سلام يحوات كم يحديركم كم يكأنهم لما أنتي تصبغ عدل يقبر لكم كبلينا زوم GCS فتنازل لكم حجوا الحاسة حالنا زلنا GCS كل تجزي يدل بعمت أنا مات سنة إنجليش بفلاي السنين بزيادة زارب كل تجزي بعمت يزلوا تقندي أول حموش تأجن أول حاسة حدونا لا دبز حق زيتو ما بورح حموش تستروفي أول حاسة حد زلقمو ويون زخونا عبيتي GCS ليس أنا حمكو قبره الله مالتي حجي قالت ايون يرى ايه فتنات التاريخ كاخد الجام كم دخل كان كل جزء افلط ايه بنا نبزناتنا حبرتسب ابز اربع جزء ونعدتها حتى نيركن اذا جام دي فتنا قال لك ناني يس دقاميو كساب زدل اي وقت كساب زدل انا ياخد دقاقمون خلينا نهولاتنا anyway جن اتوم ابز عدد عبيد الله قلعت تزي ترفوها مجمرت ازبلته كتر فيه باللمن فتاريفهم نكولج قصلي كل يوم يونيفرس خاطوي كل يوم كاب صراحه ون انقفاتهم صالومي ስለዚህ او هي بصح حالفو دبلته كم اون كابتوم مساتهم حاستهم سلاز فليو بتعرفوا زخروا من جدن زحالفوا زخروا من جدن بين سلاز خونا دا ايو قلطيف كحت حالفوا صبوا انبر كتريفومن كدغاغمو يخول يوم كساب 18 سئلهم منغستي يمهرهم مالتي ناينصا دحري يغن بعلوم كفيلهم كدغاغمو يخول يوم يكالي مخال. So good luck guys. بفلاي نزوم ناتيتو مهارو دخونكم قاليكم تريفهم تصنحكم تدغمو دلهم قاليكم كاني ابز تيك توك سمعكم متا GCSE تمزغيكم درو ناب نوفمبر غزا اكزام هيبومهم تاتو دلهم good luck. نا انجلش كو yesterday يعني را سوري قداميت نا انجلش paper yesterday يعني لو مخاتنا ماتس first paper yesterday يزا مسج اخسدا زغباني اغبركواني اريتا بيزنيره حجيغن good luck نخلاتكم الله هم محدات شعوب أستيل زي سومن زي أنا فتنا سومنيا أنا هاكتها مهاري حجي إكزام أتو سلوزلو أبدأ جوهينا دوي له تصبيه مالتي ما مهارنا في كذا ناني هنا أتو كنا أبدأ جوهينا تصبيه نعهم كأنا أبزل لهم تصبوا يمنيلكم تشاو بول.